This is a new one? Yeah. It's okay. Wash it. Anyway. قلت له do you smell something؟ الله يحميك يا رب. قال لي قال لي هيك، قال لي yeah, it's weird. معقولة من كيف عم نهدى ركضنا to the kitchen. ليان، I opened the microwave. مش كان ابيض، كان جديد. It was new and we barely used it like 2 weeks. Black. الكيس صغير. The bag is this big. فاهم؟ وشو smell? I'm like, oh my God. Fire extinguisher. You know the fire extinguisher? Yeah. صار يعمل، عم نعمل هيك لحتى كده بالبيت. So there you go. Another funny microwave story. My friend's father-in-law, he put an egg in the microwave. كده. أنا مرة اسمعي، مرة سعامة كنت قبل ما اسافر، كنت مسافر، فمدري شو خطر قبل ببالي ما روح. اسافر كنت مسافر. يعني كنت مسافر بنفس اليوم على الصبح. Okay. فراح خطر بالي بدي اكل فول، رحت جبت فول، عم بعمل فول، اجاني تليفون، رحت حطيت الفول بالمايكروويف، سكرته وسافرت. ضليت شي شهر ونص تقريبا بمصر ورجعت، رجعت على الميكروويف والفول بقلب الميكروويف، لقيت ما في نوع حشرات ما لقيتها بقلب الميكروويف، وريحه بضع. هلا، you know what's funny? It's been 8 years after the microwave story. The microwave is at the Rudolph's house. Like, if I open, we open the microwave, it's yellow. It's funny. ما يلوش حل هذا الشيء. It's amazing. فظيع. It's aromatic tea. And my mom, she gets a box هيك. Flavors. كيف ال box؟ هيك. هيك. و each one you open it و it's flavored. يا الله جلبير، اكتشفت انه اكثر بني ادم بضحكني بالاكاديمي هو اكثر واحد مهضوم، بس ما حدا بيفهمه. ما قلت شو اليوم؟ قلت اللي بيفهم جلبير بحبه. بضحكك بطريقة ملعونة، عرفت؟ انه ما بتكون حاسب حساب بيجي. يعني اليوم قاعد بغني شو شو stand up tall، شو عملت؟ Stand up. I faced it all and I stood tall. استاذ وديع وانا على الارض غمينه من It's the lyrics يعني. انه هو عمل stand up tall. I faced it all and I stood tall. اسمع اسمع هيك stand up tall wall. لا بس لا، the old version of the song, I'll say it clear هي كانت، و the new one, I'll make it clear. Say it. فانا امبارح اقول I'll say it clear. Say it to me. اليوم مستر ودي يقول I'll say it clear. فانا تتضايق. دخلت دبانة في دقنك؟ مو دبانة، شفتيها؟ هيك مسكرة. It's a butterfly, man. كيف يلا صار لها beach ولا اسود؟ كنا نقعد هون. Your teeth. Uncle G loves you. لحظة، كأني شايف سيارة كثير بحبها. شو شايف؟ سيارة. يلا أنا نظري صاير زبالة. Bro, can you hold this? صاير طول عمره. يلا اطلع. Be careful. Well, Bob, we're out here tonight at the. انت شفتيته. Back to you, Bob. Avalanche. تبع ال avalanche. 10,000 people died in an avalanche tonight. احكيها احكيها ورون عم يسمع. اعطيني اياها. عن اللي بدهم يحكوا ويشكوا، من اللي بدهم يشكوا، ما بخاف بعمل انا اللي بحسه واللي بقلبي علساني. تركني يا حبيبي، تركني يا حبيبي. لا عم يرقص لحاله تحت. ايش؟ ايش؟ دادو ماشي ماشي بالكوريدور تبع المسبح ويعمل هيك عم يرقص، فكر ما في حدا شايفه. بس مالي nothing beats day one. Day one. Changing room is not Oh my. This is a gym, my friend. Back to you, Phil. تركني يا حبيبي احلم من الدنيا اتعلم من بكره انا ما بخاف ما نعمل ال ending تبع المشهد بتغلبني هيك. فيل؟ احزاني Phil, Phil is هيك. أنا بعمل لك هيك. لا، Phil is هيك. No, you're dead. يا ما بعرف. علي غريبة لو معنا شي ومنهم ناطور. أفكاري من غريبة ويلي أنا بحبه زعلان بيرضى مهلوب شفت الضوء واللي الأبيض فوق؟ بقلبي علساني. Amazing. تركني يا اليوم مرقنا من تحت حبيبي التلفريك. أحلم. شفته؟ على فكرة أنا مرتين مقطوعة فيني الكهرباء وأنا بالتلفريك. أول مرتين متفائل بحياتي وطالع بالتلفريك، تشيو، قطعت الكهرباء. We should get something like this هون. This height. ونقف هيك، نقف نشرب tea. ايه؟ لازم نعملها، بنحط شي اثنين ثلاثة فوق بعض. عن جد، بتعرف مرة أنا ورافع حطينا بلا ما يعني ما مش نطلع لفوق. بس simple. مرة أنا ورافع حطينا واحد هيك بالعرض وقعدنا عليه، قام كنا اثنيناتنا قلبنا لورا. جilbert مش معقول. I feel like يلي من برا بفكرون أنا ب pool. What's up? How you doing? What's cooking? Good looking. What's cracking lacking? Crack-a-lackin'. I have, by the way, our ما خبرتك, our bassist Jordan. What is it? His last name is Kutkut. أكيد معروفين يعني. Kali. What? Palestinian. آه طبعا. Jordanian Palestinian. إيه. بس I'm telling you. Palestinian. Palestinian. Do you know Aaron Cater, the comedian? Nope. Axis of Evil. Yeah, of course. Aaron Cater. Oh, yes, yes. Jordanian Yeah, yeah.